السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد لويزو. موعد مباراة بيراميدز وأبو قير للأسمدة الصاعد حديثا للدوري المصري والتوقيت والقنوات الناقلة. يستعد نادي بيراميدز لمباراة الجولة الثانية من دوري أورا بمواجهة أبو قير بعدما فاز بيراميدز على غزل المحلة 3-0، وفاز أبو قير على البنك الأهلي 1-0 في الجولة الأولى. وستقام هذه المباراة يوم الخميس الموافق 27/8/2026 في تمام الساعة 8 مساء، وستلعب هذه المباراة على ملعب استاد الدفاع الجوي، وتنقل هذه المباراة على قناة أون سبورت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة.